أنا بعرف ومتأكد إنك عملتي جريمة ولازم تتعاقبي عليها. كل الأدلة ضدها. ليه عم تطلع فيي هيك؟ واقعة بورطة كبيرة وما في مين يساعدها، وزياد بده يساعدها. أنت ليه عم بتساعدني هالقد؟ لك أنا واحد مجرم. أنت دايما بتتصرف هيك مع المجرمين اللي بتحقق معهم؟ واحد واطي. ولا مرة تخيلت ضباط المخافر هيك. واحد حيوان. بعديني أنا ما بدي تدافع عني، أنا بدي تدافع عن أختي. يوميا بعد الأخبار على MTV.